اهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست هري بس. البودكاست ده بتاع 2 اصحاب بيحبوا يهروا ويحللوا اي حاجة بيشوفوها. اوقات بنتفق، بس اوقات كتير قوي مش بنتفق وبنفضل نقاوح. في البودكاست ده هنسمعكم المقاوحة دي وهنسيب لكم الحكم. الكلام اللي بنقوله مش كلام ناس خبرة ولا كلام ناس دارسة، بس كلام ناس حابة الموضوع وعندها باشن في المواضيع اللي بتتكلم فيها. لو بتحب تتفرج على افلام مسلسلات او تسمع اغاني فانت في المكان الصح. علي الصوت ويلا بينا. اهلا بيكم في حلقة جديدة. ازيك يا زيزو؟ ازيك يا محمد، ايه الاخبار؟ والله. كويس، انا محضر وجاهز. الفكرة اللي انت قلتها الصراحة عجبتني جدا. انا متحمس برضو. اه طب طيب. اشرح للناس بقى عشان ندخلهم في المود ونحمسهم معانا. طيب ماشي، احنا يا جماعة النهاردة قلنا نعمل حاجة بما اننا هري بس فعادي بنهري يعني. فقلنا نعمل فكرة كده ان احنا نشوف لعبة. شخصيات اللعبة هنلعب معاكم وانتوا برضو وانتوا بتسمعوا فكروا معانا واطلعوا بالشخصيات بتاعتكم. هنقول اسامي شخصيات سواء حقيقية يعني تاريخية كانت موجودة زمان او شخصيات خيالية، شخصيات كرتون او شخصيات في افلام او حاجة. وهنقول دي لو اتعملت عربي مين هيمثلها، هيليق الدور ده هيليق على مين يعني. احنا جهزنا كده شوية، يعني انا بعت لزيزو شوية شخصيات يعني شخصيات انا فكرت كده ممكن تبقى انترستنج لو اتمثلت، مش شرط تكون شخصيات بحبها، بس شخصيات يعني لازم تتمثل. وزيزو برضو عمل نفس الكلام، فانا بعت له 5 حقيقيين و5 مش حقيقيين، وزيزو نفس الكلام، فاحنا معانا 20 شخصية وهنعدي عليهم بقى دلوقتي وهنحاول نقول مين ممكن يمثلهم. بيزد على ايه بقى؟ بيزد على ولا حاجة يعني. يعني بيزد على احساسنا. يعني يعني انا على ممكن الشكل، اقول ما هو لك عادة لما بيجيبوا حد يعمل دور حد بيبقى عشان شكله قريب او يعني مواصفات جسمه او يعني طوله ووزنه كده يعني. او الكاركتر او انا كيفي كده عادي يعني، ما هو بالظبط البودكاست يعني. بتاعنا وهنقول اللي احنا عايزينه في الاخر يعني. بالظبط طبعا كده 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 يعني. الجمهور هيمسك فينا، بس يلا تيجي وانتوا نشوف. برضو يعني العبوا معانا وانتوا بتسمعوا وشوفوا لو انتوا هيجي في مخكم نفس الشخصية اللي احنا قلناها ولا عندكم حاجة يمكن تبقى أليق يعني. واحنا مش بس هنقول كده يا شخصية سيدي. واحدة، يعني زيزو هيقول شخصية وانا هقول شخصية ممثل يعني، وانا ممثل او ممثلة طبعا او كده، فبس يلا بينا يا زيزو، خش في الموضوع. طيب يلا بينا. أول شخصية معانا غاندي، راجل غاندي، الكبارة. الراجل الجميل اللي على طول طالع بالبشكير. اه بالظبط كده. والشخصيات دي كلها والله. بقى اتعملت في الحرب العالمية الثالثة يعني معظم الشخصيات دي. ف هم عملوا الفكرة دي أصلا، بس احنا مش هنقول نفس الناس يعني. بس هي كان غاندي. كان حد مش معروف اللي عمل دور غاندي، ناس صح؟ وناس ده مش معروف، بس في ناس تانية كانت معروفة يعني. اه طب بص يا سيدي، انا اخترت محمد فراج. يعني انا حسيت غاندي. فراج. اه ده ايه يعني انا البداية زي الزفت دي؟ بتهزر يا ابني. انت عارف غاندي ده سنه كام؟ ما انت خليك واقعي بقى. فراج ايه انت عشان بتحب فراج؟ لا يعني انا بحس ان فراج بيقدر يتلون كده، فاهم؟ ممكن لو دهنت له تلون وشه ايه يعني؟ حلقت له شعره. ده يعني عايز مش عايز عارف يكبر مش بتاع عارف 40 سنة. ما انت محتاج بقى حد كبير، بس ما حسيتش حد من الكبار يعني. قول لي انت مثلا، طيب انت في حد كبير انا فكرت فيه؟ اخترت شريف دسوقي اللي هو سبعبع اوكي. 100 وش. حلو ده، حلو ده يعني جدا. حسيته شبهه كده ويمشي يعني. هو احنا ما اه شفناهوش غير في الكوميدي، بس حاسه لا لو عمل دراما ومرمطة وكده يمشي. اه حسيته انا شكلا الفكره يعني. ان انا زمان كنت اتفرجت على فيلم، طبعا مش عارف الفيلم ده اصلا انجلش ولا لغه تانية ولا ايه، بس شفته وانا صغير قوي. يعني كان فيلم بطوله يعني فيلم عن غاندي، قصه حياه غاندي يعني. امم. فالفيلم كان فيه بقى معاناه وبتاع وكده، فمش عارف حسيت كده فراج بس يعني. دلوقتي وانت بتقولها لا، سبعبع شبهه اكتر يعني. ماشي لا، هنشوف. شريف الدسوقي يكسب. اه ماشي خلاص 1-0 ليا. طيب. خلينا نخش على تاني شخصية. طيب عندنا بعد كده بقى شخصية خيالية بقى، هنختار ألادين. امم. انت هتخلي مين يعمل دور ألادين؟ كويس انا قلت لي الاول عشان عندي واحد بس، لو انت كنت خدته كنت مش هعرف اقول حاجة. انا اقول هاني سلامة. هاني سلامة. اوكي. اه. اوكي. شعره السايح دوت وسيم كده وشعره طويل وناعم، فانا حسيت ان هاني سلامة يمشي ألادين قوي. مع ان ألادين مش ألدغ في الراه، بس عادي هنمشي، هنظبطها يعني. هنعديها هنظبطها لك في يا هاني يا المكياج سلامة. اه. اه. والله انترستنج جدا، احنا بنختار حاجات مختلفة تماما عن بعض يعني.
انت مين؟ انا اخترت احمد داش، يعني احمد اخترت داش، حد. يمشي. اه يمشي يعني اخترت هو. حد، اظن حد هو سنه اصلا صغير هاني بشرته سلامه في سمرة السن ده شوية. اكتر. قصدي اظن ان علادن سنه يعني يليق اكتر لاحمد داش من هاني سلامه، بس انا ما فكرت انا بالشكل يعني. انا فكرت بالسن وباللون البشرة وكده لا، يعني، ما عندنا طبعا بقى. الممثلين ما بيغلبوش يعني. ما هنيدي في فيلمه الاخير طالع متخرج من جامعه يعني. اه عادي على جدا، عندنا رأيك. عندنا موضوع السن ده مش مشكله خالص. اه طيب يعني طيب، انا هاني سلامه وانت احمد داش، ماشي. سوري، تالت شخصيه معانا محمد علي كلاي. قول انت بقى. محمد علي كلاي، ماشي. طيب بص يا باشا، انا يعني وانا كنت محتار ما بين اتنين، بس في الاخر استقريت على واحد، اللي هو الممثل اسمه حمزة العيالي. اه. حمزة العيالي ده يعني كان لسه عامل في المسلسل بتاع منعطف خطر، مم. الراجل وبيحاول. اللي هو كان شيخ في الاكس لارج، لما كان عايز يروح يدفن في ايوه البلد حد وقعد يقول له لا تركب معايا وبتاع. هو الراجل ده بالظبط بالظبط. ممثل جامد، اه ممثل جامد جدا فعلا. انا بحبه. هو في الوقت ده كان لسه ما اتشهرش قوي، بس هو امم. مؤخرا ابتدوا يدوله ادوار بجد يعني. امم. وبيعمل كوميدي شغال، بيعمل حاجات، بس حسيت البنيان بتاعه نظراته كده حادة يمشي فعلا. وبيعرف يبرق يعني اسمراني كنت برضه يمشي. محتار. كنت محتار ما بينه. ما يعني تقولش خليك بقى تقول انت لا الاول يكون يعني، اللي ماشي معايا. قول. قول. انا مختار محمد رمضان. اوكي اوكي. محمد رمضان جسم وعضلات، وهو دايما بيحب يقعد من غير تيشيرت في كل افلامه، فهنديله الفرصه دي. هيقعد اه الفيلم كله بقى من غير تيشيرت. هينبسط قوي. وبس واسمراني، وبرده تحسه كده كومبيتيتيف قوي وبتاع، فحسيته يمشي يعني. هو يمشي جدا. مش عارف بقى هبقى أه. بحرق على نفسي ولا ايه، بس انا اخترت محمد رمضان شخصية تانية. حاجه تانية ماشي، مش حلو. عارف لا، بقى هو هضطر محمد اغير رمضان ولا ايه بس. بيعرف يعمل كلها، ما تقلقش. اه بيطلع اه في التمثيليه الواحده بثلاث اربع شخصيات عادي. هحاول افكر في حد تاني مكان محمد رمضان في طيب معانا شخصيتين تانية. الشخصية الرابعة. مم. باربي. باربي. مم. جميلة انت عارف باربي. ان بالمناسبة يعني ان باربي معمول فيلم انجلش نازل في الصيف. بجد والله. والبطلة بقى بتاعت باربي اسمها مارجو روبي. مارجو روبي اللي هي كانت في وولف اوف وول ستريت، وكانت في حاجات كتير يعني، بس هو قلت اقول الفيلم ده معلومة. يا هينجح قوي يعني، يا هيطلع فاشل. والله انا حاسه هيبقى لذيذ عشان معاها راين جوسلينج برضو. يعني شفت اه كده زي تريلر قصير، شكله ظريف يعني. اه بس فانت ماشي. مختار طب مين بقى؟ باربي المصرية، طب ما تبتدي انت طيب. يا ريت عشان ما عنديش غير واحد بس. انا مختار هنا الزاهد. واحد. اوكي اوكي، انا اختار هنا الزاهد الزاهد. تمشي جدا. دي بالنسبه بس لي انا ما اكتر حد. بحبهاش ماشي يعني بتحب باربي. دي تبقى مشكله تانية خالص. لا، انا بختار انا الزاهد، الوحيده اللي عندنا اساسا شقره يعني. فهي انا حسيت اه ان دي الوحيده اللي تليق، فكويس انك قلت لي اقول الاول. انا مش متخيل انت ممكن آه، تجيب اسم تاني. انا عايز اعرف انت مختار مين. انا اخترت امينة خليل. امينه خليل. اه ممكن. يعني لو اه لبست باروكه صفرا يعني تمشي. بالظبط، هي الست بتلبس بوريك، مرة تطلع لنا شعرها أصفر، مرة شعرها أسود، يعني يعني بتغير يعني، وهي بصراحة تمشي. سوفت بس انا كده وبنت ناس كده وبتاع، حسيت ان امينه فحسيتها خليل تليق. يعني راكزه كده وهاديه. حسيت ان هنا الزاهد شعنونه كده، فلايقه اكتر تبقى بره. بس الاتنين يمشوا، محدش يقول لا يعني، احنا بنهري برضه. فماشي معانا الشخصيه الخامسه. قول انت بقى. خامس شخصية كانت معانا كانت مايكل جاكسون. شخصيه قلت لي ان معقده انت جدا. انا شيء مش عارف، اه حسيتها اكتر شخصيه ما يعني صعب تتقلد او ملهاش شبه. هو يعني واحد كده بس. هو وان اوف ا كايند فعلا وبعدين انت قلت لي ان انت استكيت قبل الحلقة، ما كنتش عارف تختار مين، مع ان كنت متخيل ان هي حاجة سهلة جدا، بس مم. واضح ان انت اتزنقت يعني. فانا هحطك تحت ضغط قدام الجمهور واخليك بقى تختار. هتخليني وريني انا اختار الاول. يلا. طيب يا سيدي، انا هقول مايكل جاكسون كريم محمود عبد العزيز. اوكي يعني اوكي. حسيته رفيع وابيض وبيحب يغني في كل افلامه، فحسيت ان عنده حته الغنى دي. بس شعبي وما شوية. هو يتصرف بقى يعني، يتصرف. انا كنت عايز يتصرف اقول ها. ريهام حجاج بس ما ينفعش والله كانت تصدق، كانت تبقى جامدة والله. بس حسيت انه ما ينفعش، فقلت كريم محمود عبد. وجا في مخي واحد تاني بس يعني مش عايز احرق الا تكون انت مختاره. فقول انت اوكي مين وانا هقول لك كان مين التاني بص، اللي ممكن اقوله.
انا استسهلت بصراحة، يعني هو اوريدي كان في فيلم مصري اتعمل اسمه شيخ جاكسون، ايوه. عملوا احمد فيشاوي، وكان بيقوم بنفس الشخصية دي وهو صغير احمد مالك. فانا امم. اخترت احمد مالك بصراحة. انا بيعجبني احمد مالك، وحاسس ان هو لو خلاص بقى هيعمل شخصية، مش شخصية حد متأثر بمايكل جاكسون، بس مايكل جاكسون نفسه، امم. حسيت ان هو هيعمله حلو يعني. بس برضو ممكن اقول فيشاوي، يعني ده او ده الاتنين لو عملوا الدور هيعملوه حلو جدا. الاثنين يمشوا، الاثنين يمشوا. امم. انا الشخص التاني اللي كنت ممكن اقوله يعني خالد ابو النجا. فاكر خالد ابو النجا؟ اوكي. اه طبعا فاكر ده خالد ابو النجا. بقاله زمن ما مثلش يعني، بس حسيته يعني عشان اجنبي في نفسه كده، فقلت يمكن يعمل هو يعني. ممكن برضو، لا يمشي برضو. طيب الشخصيه اللي وراها معانا مين؟ معانا بوكاهونتس. ياه، مم. بوكاهونتس. مم. طب قول انت الاول بقى، انا قلت المره اللي فاتت. ماشي، انا هقول عشان حاسس ان هي يعني هي لايقه مفيش غيرها عليها، مفيش غيرها، هي اسماء ابو اليزيد. يا ابن اللذينه. خلاص كده مش عارف اقول حاجه. باص هي اسماء ابو كده. اليزيد. هي اسماء ابو اليزيد فعلا، يعني كلنا هي الصراحه متفقين. يعني بتمثل حلو بوكاهونتس جدا. او موانا هي اسماء ابو اليزيد، مفيش حد تاني ممكن يعمل الدور ده. هي بتمثل حلو جدا، ومواصفاتها الشكليه شبهها جدا. امم. هو بص اقول لك على حاجه، انا قبل ما نيجي نسجل الحلقه دي كنت بتفرج على فيلم اسمه فيلم ماما حامل. اوكي. امم. امم. فكان في واحده برضو سمرة كده، كانت من ابطال الفيلم يعني، اسمها نانسي صلاح. اه دي بتاعت ساتردي نايت لايف، اللي شعرها كيرلي دي. ايوه. ايوه ايوه عارف. كانت طالعه فيلم ف شلبي كمان. انا لسه ما شفتش الشلبي، اه عايز اخشه في السينما، بس يعني حسيت يعني ممكن لو بنتكلم على شكل يعني. ماشي خلاص، يعني خلينا نقول الشخصيتين دول، اديني واحده منهم يعني. بس هو انا مقتنع، متفق جدا معاك ان اسمها ابو اليزيد يعني. اه نفسي ماشي والله خلاص حلو. نفسي الحاجات دي تتعمل بجد عربي، يعني ما يبقاش مجرد هبل كده بنقوله يعني فعلا. اوعدك لما تبقى حاجه ابقى مسليه منتج يعني. سينمائي، هتعمل لي الحاجات دي يعني. الله اه, يكرمك. آه. ربنا يخليك يا محمد، انت يا ممكن تبقى مظبطنا. السيناريست مثلا وانا المنتج، ونجيب واحد صاحبنا مخرج ونعمل تمام، ونتفرج عليه احنا الاربعه. بالظبط كده بالظبط. طيب ماشي. آه. طيب. اللي وراه معانا مارلي مونرو. طبعا مش ملكة. مش مش بوسي، مش انا مارلي مونرو. يعني نطلع بقى من بوسي اللي شوهت شكل مارلي مونرو دي. يا عيني، لا عايزين حاجة شيك كده، يعني الإغراء مم. الشيك. تبتدي هتقول انت. انت ولا اقول انا؟ انا قلت المرة اللي فاتت. اقول انا يعني. اتفضل. انا مارلي مونرو كنت حاطط منى شلبي. اوكي. يعني هي منى شلبي عامة ممكن تعمل أي حاجة يعني، بس بس هي حرشة شوية على الدور ولا ايه؟ هي حرشة شوية. بس أنت لو اه. اتفرجت على فيلم اللي هو اسمه ذا بلوند، نزل على نتفليكس، قصة حياة مارلين مونرو. اوكي. الفيلم واخد من زاوية، مش زاوية إغراء، واخد من زاوية الحتة السوداء أو معاناة. الكئيبة شوية في حياتها. وإن هي مم. ما كانتش حابة الشهرة دي كلها، وكانت في حاجات كتيرة بتقدمها غصب عنها وكده يعني. مم. فهي يعني منى شلبي هتاخد الدور ده في حتة دراما كده. هي منى شلبي لو حطيتها مكان، يعني لو قلت منى شلبي هي اللي هتعمل، احنا قلنا مين لو هتعمل غاندي هتعرف تعمله يعني. تعمل غني فعلا. لا هي يبقى هي كده علي جامدة عبد جدا محمد يعني. فراج برضه. اه. طب انت اخترت مين في مارلين مونرو؟ انا اخترت ياسمين رئيس، يعني حسيت ياسمين رئيس، ياسمين رئيس. والله تمشي. اه. مع ان هي شرقي يعني برضه، يعني شعبي شويه برضه، بس تمشي. شويتين ثلاثة، ما بص يعني مش هنعرف نقرب يعني مارلين يعني. مونرو كده فرع الدقي. بالظبط كده. لا جامعة حلو. الدول بقى. تمشي ياسمين رئيس، تمشي. وطبعا اكيد هيبقى المخرج آه، هادي الباجوري كالعاده يعني. بالظبط. هم لازم كده تلاقيهم مع بعض في كل الافلام اه يعني. لازم. مم. طيب بعديها معانا مين؟ بعديها معانا جاك سبارو، اللي هو بايرتس اوف ذا كاريبيان. عايز ممثل مش عادي، ممثل سايكو شويه. اقول انا الاول ولا انت الاول؟ ده اتفضل. يا جماعه كان جوني رب. ديب في بايرتس اوف ذا كاريبيان. مين هيقول؟ هقول وامري لله. قول. انا اخترت عمرو واكد. عمرو واكد. يمشي اه. جدا. اه يمشي. يعني حلو. بص تخيلت. الانجليزي بتاعه حلو برضه. تخيلت. انا تخيلت الشخصيه بتاعته في فيلم ابراهيم الابيض، مم. وتخيلتها بقى، بس بقى بايرت بقى، فاهم؟ فتخيلت مم. الميكس ده يعني، حسيت ان هيطلع منه حاجه هتبقى حلوه يعني. حلوه والله، تطلع فعلا. اه يعني لو عملوا كان بايرتس اسمه اوف ذا عشري، ها. كاريبيان. بالظبط.
عشري اوف ذا كاريبيان يعني. كاريبيان عربي. هيبقى عمرو واكد يا جماعه. انا مختار فتحي عبد الوهاب. اوكي برضو برضو مجنون وسايكو وادواره كده تمشي يعني دوره في وعد ابليس، او دوره في زمان بقى مع مصطفى قمر لما كان المعجب اللي هو المجنون بيه ده، كان اسمه ايه، فلاش ولا كان اسمه ايه مش فاكر. سمير سبوت. ايوه سمير سبوت، صح برافو عليك. ايوه فهو يمشي مجنون برضه، فانا اخترت فتحي عبد الوهاب. لما طلع على المسرح وقال لك وقدر ولطف وعمل ايوه ايوه هو تحسه اساسا هو في الحقيقه كده يعني. هو مش بيمثل اصلا، فهو الدور ده في حته هيعمله بسهوله جدا. طيب المرحومه كوين اليزابيث صح؟ كوين اليزابيث الله يرحمها، يعني عفرت كتير برضه. الله ياخدها، مش عارف. الله ياخدها ويحرقها مطرح ما هي هناك يعني. راحت بقى خلاص. انا مختار اقول لك مين بقى. اتفضل. انا يا سيدي مختار عارفه عبد الرسول. اوكي حلو قوي. عارفه عبد الرسول حلو قوي. ست كبارة كده برضه، وبتعرف تمثل دراما وتمثل كوميدي وتمثل كل حاجة وينفع. وبعدين هي كوين اليزابيث يعني هتمثل، هتعمل ايه؟ هتطلع تفضل قاعدة على الكرسي ولا تفضل يا راجل لا ده لو معرفش لو شفت مسلسل ذا كراون ولا لا، بس جابوا بقى حياتها من وهي صغيرة جدا لحد ما بقت حاجة و90 سنة ولا 100 سنة مش عارف، لحد ما اتحنطت يعني. احنا برضه عايزين الجانب وهي صغيرة يعني. بص انا اخترت عبلة كامل. دي بقى لها زمن ما عملتش اي حاجه. خصوصا بقى لما كانت صغيره. ترجع للسينما بالدور ده، هيبقى ده بقى يعني رجوع عبلة كامل. هنقنعها هنقول لها بقى انت هتعملي دور شر ومحتاجينك بقى تطلعي. بس انا فكرت فيها اكتر لما كانت صغيره. بس هو يعني احنا عاده اي حد تقول له كوين اليزابيث هيجي في مخه شكلها وهي عجوزه يعني. مش الكومن قوي او مش العادي ان احنا نتخيل ملكة انجلترا دي وهي صغيره يعني. ده حقيقي يعني. بس هي برضه عبلة كامل صغيره يعني، فهي تمشي برضه كوين اليزابيث. تقعد بقى تربع كده وتقعد تلطم. تربع على العرش بقى المره دي. تربع على العرش. فاطمه كشري. طيب بعد كوين اليزابيث معانا ماليفيسنت. قول للناس لو حد مش عارف مين ماليفيسنت. بصوا يا جماعه انا الشخصيه دي فعلا بحبها وبموت فيها وماي فيفورت ديزني كاركتر يعني. هي حاجه غريبه جدا ومريبه ان حد يبقى بيحب ماليفيسنت قوي كده. مش عارف بتقول ايه الصراحه بس ماشي. ماليفيسنت دي شخصيه الساحره الشريره اللي في فيلم سليبينج بيوتي. هي كانت شخصيه سايكو جدا، بتعمل سحر اسود، عندها غراب اسود على طول، بتمسك عصايه في ايديها، وعندها قرون سودا كبيره كده، وكانت الشر كله يعني. وانا بحبها مش عارف ليه يعني. واضح ان انا بحب الشخصيات الشريره. واضح ان كانت طفولتك يعني سوداويه شويه. كنت بخاف منها وبحبها في نفس الوقت يعني عارف. يعني عارف لاف هيت ريليشن شيب كده. طب اخترت لها مين بقى؟ دي ليها مكانه خاصه عندك دي؟ اخترت لها حد بقى جامد؟ بص بصراحه مش قوي بس انا اخترت لها حد شكلا وملامح وشه يعني. هي لازم تبقى واحده بيضة وشعرها اسود وكده، فانا اخترت بيزد على الشكل شويه. انا اخترت بسمة. فعلا والله تصدق. والله تمشي بسمة، فلبسها القرنين واديها الشوكه دي وتمام. وهي برضو وشها كده كان ايدج شويه وبسمة برضو بحس ان هي تفاصيل ملامحها في وشها كده يعني. هي ماليفيسنت انا مش عشان ما شفتوش يعني، بس هي واحده كبيره ولا صغيره يعني؟ لا هو ماليفيسنت كانت موجوده في الكرتون زمان، واتعملت بعد كده انجلينا جولي هي اللي عملتها. هي بقى كانت واحده صغيره في السن ولا كبيره يعني؟ الشخصيه نفسها ايه تقدر تقول من دور انجلينا جولي كده. ماشي. طيب انا اخترت لها حد معرفش بقى انت هتوافق ولا ايه. سوسن بدر. اوكي برضه حسيت ان شعرها اسود، ملامحها حاده كده، ولما بنقعد نشوف لها الصور اللي هي الفرعونيه دي حسيت ان هي يعني ممكن يبقى شكلها شر او ممكن يبقى شكلها جد، فحسيت ان هي مش عارف، ممكن سوسن بدر تمشي. هي عملت حاجات شر كتير يعني. لا بقول لك حاسس لا يجي منها جدا يعني. طيب ممكن بس سمرة شويه عليها. انا كل اللي جه في دماغي لان هي ماليفيسنت وشها ابيض قوي بزياده يعني. فمعرفش شفت بسمة كده يعني. هي بسمة تمشي جدا طبعا.
امم طيب معانا بقى تاني هقول امم معشوق جماهير ابو الاهلي. ايه معشوق جماهير الاهلي ابو الاهلي معشوق جماهير الاهلي ابو تريكة. تغلطش، ما تغلطش في ابو تريكة يا عم. يا عم انا ما اقدرش، يا عم انا اهلاوي. بس يعني اهلاوي كندي يعني برضو، مش يعني لا مش ما زي يعني حالاتنا يعني. والله كنت بتفرج على كورة مصري يعني جدا لحد اه 2011، بس كنت لحد ما ابو بتابع، تريكة اعتزل. كل ماتش بيتلعب يعني اه زيكم كده. بس حاليا لا الصراحة ما بتفرجش عشان قلة الجمهور دي بايخة يعني. بس طب مين يمثل ابو تريكة؟ مين يمثل ابو تريكة؟ قول انت الاول، انا لسه بفكر والله. طيب بص، هو انا اخترت حد مش احسن حد يعني، طبعا ابو تريكة. انا يعني انا راجل اهلاوي جدا، واللي ما يعرفنيش انا بروح استادات وبسافر لا ده وبسافر متعصب بره بقى مصر جماعة، ورا الاهلي. يعني واجرك انا وبتاع بحب الاهلي جدا يعني اه. يعني طبعا ده مش موضوع البودكاست قوي، بس انا بحب الاهلي جدا. وابو تريكة طبعا ليه مكانة خاصة عند الجمهور المصري والله، مش الاهلاوي بس. فانا كان صح. نفسي اختار حد ممثل محبوب. للاسف الممثل اللي انا اخترته مش محبوب قوي، بس حسيته شبهه شكلا. مم. يعني انا شفتها كده، يعني انا اخترت احمد داوود. احمد داوود. اه هو احمد داوود اصلا بيحب يلعب كوره على فكره. بجد والله. هو بيلعب كوره اصلا في العادي يعني. يعني هو احمد احمد داوود طبعا ممثل كويس، انا مش من المفضلين قوي عندي، يعني حسيت ان في تشابه في الشكل كده شويه. ماشي، انا مختار واحد تاني خالص. انا مش عارف اللي انا مختاره ده هو في الحقيقه حجمه عامل ازاي برضو. مش امم عايزه يبقى في فرق كبير قوي بينه وبين ابو تريكه، بس انا اخترت باسم السمره. اوبا اوبا. يعني باسم السمره رفيع كده زي ابو تريكه، وبحس ان اه هو كده فاهم. في كلمه عايز اقول مش عارف الاقيها، اللي هو كده صدغ كده. صدغ. صح والله بالظبط. والله العظيم صح. شفت يعني انا انت عرفت لوحدك. اصل هو انا ما باسم قلتش حاجه. سمرة، باسم سمرة يعني صدغ، فاهم انت هو لو هو ده فتحت. الوصف يعني، هو ده الوصف اللي اه يتقال عليه كده فاهم. لا راجل فعلا. لا فشفت يعني، لا ده انا اختياري في محله بقى. عايزينكم بقى يا جماعه تبقوا تبعتوا لنا انبوكس او تكتبوا لنا على البيج بتاعت الفيسبوك او اي حاجه مين اختياراته كانت احسن او اليق، وانتوا برضو بعتوا لنا اختياراتكم. لو انتم متفقين اه معانا قولوا لنا متفقين، ولو شايفين حاجه ثالثه لا قولوا لنا بقى احنا شايفين ده يبقى احسن. فعايزين وطبعا يبقى بقى الموضوع انتراكتيف يعني. احنا بوست عاملين للصبح الفيسبوك. بقى يا زيزو، هنحط بوست بقى كل واحدة احنا في عاملين بوست الفيسبوك لوحدها. بيج دي اصلا علشان يعني نعرف نتواصل مع بعض، بما ان يعني البودكاست ما فيش مكان نبعت لبعض كومنتات او حاجه زي اليوتيوب. فعاملين الفيسبوك بيج دي عشان تبعتوا لنا انبوكس وتبعتوا لنا على البوست وكده. طيب ماشي، بعد ابو طيب تريكه بص يا معانا. زيزو بقى، عندنا جوكر. معانا الجوكر اه. اه امم الجوكر المصري بقى يبقى مين؟ والله هو يعني انا كنت شايف انه يمشي فتحي عبد الوهاب بس ده اتحرق، وكان يمشي باسم حرقته السمره انت خلاص. برضه بس ده اتحرق. ماشي. انا شفت ضيعت حاليا انت كروتك المهمة، وده شخصية مهمة جدا شخصيه مهمه جدا اه. طب خد لفه واتمثلت كده كتير، وتعالى. والناس كانت بتعمل مقارنات وكده. خد بص انا لفه هقول لك اللي كده. اخترته في الاول، بس انت حرقته. مم. محمد رمضان. انا كنت بختار محمد رمضان، مش مم. بسبب الشكل بس بسبب الشخصية السايكو دي. حسيت محمد رمضان يمشي جدا، و يعني بيعرف يمثل. يعني مم. اتفقت بتحب محمد رمضان او بتكرهه، مش هتقول ان هو ممثل فاشل، لا هو ممثل شاطر جدا. ممكن مم. مخه مسوحه شوية، بس هو يعني من اكتر الناس اللي بتعرف تمثل يعني. دي حقيقة. بس لما لقيتك قلت محمد رمضان، قلت افكر بقى في حد تاني، ففكرت كده، بس هقول بعديك بقى. لا ما انا لسه بفكر يعني، عمال بقلب في مخي كده. لا حضرتك في وقت الحلقة، لا طب ما قول انت، انجز طب قول كده. انت، قول انت والله قول انت. طيب انا اخترت باسل خياط. ايوه صح. طب ما كلهم اتاخدوا كده يمشي جدا بس شفت الخيار. بقى؟ شفت صح صح. شفت كده كام حلقة من تمثيلية اسمها 30 يوم بقى، كان امم بيمثل فيها مع آسر ياسين. فكان طالع كده شخصية سايكو كده، وكان بيضحك ضحكة غريبة، وكان بيتكلم انا حسيته يمشي. الجوكر جدا. يمشي جدا طبعا صح. مم. طب انا اقول ايه دلوقتي؟ ما هو كله اتاخد. هو انا ممكن استسهل واقول خالد الصاوي يعني عشان يبقى شبه الدور بتاع الفيل الازرق مثلا اوكي. او حاجه. كان اه عامل مجنون كده. ف يعني والله لا انا مش انا متاكد استسهال ان انا لو قعدت افكر ممكن اقول حاجه تانية، بس مش قادر افكر دلوقتي، فخلينا في خالد الصاوي. خالد الصاوي قيمة وقامة يعني ايوه سيبك من طبعا، بس قصدي عمل حاجه شبهها، فانا كده بقول الجواب السهل يعني. مم. مم. فماشي خلينا خالد الصاوي. مم. طيب طيب ماشي، ورا الجوكر معانا مين؟ سيدة الغناء العربي، كوكب الشرق،
ام كلثوم. ام كلثوم. اه يا سومه. طب ما هو ما فيش غير صابرين برضو اللي هي عملت ام كلثوم زمان. لا انا يا هقول راجل بقى، صابرين. خليك كرييتيف بقى، خليك كرييتيف بقى شويه. صابرين يعني. طب اقول لك مين، لا اوعى، اوعى تقول اللي اقسم انا بالله اخترته. هقولها. لا هقولها. ها ها. الست اسمها ايه اللي هي بتاعت موضوع عائلي. والله هي اللي انا مختارها. بجد والله والله. بجد يا جماعه، الموضوع مش سكريبتد وانا مش متفق والله مع العظيم ما زيزو. نعرف اختيارات بعض يا جماعه بجد. انا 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 اساسا في كاتب حاجات اسمها مش بقى. محضرها هو انت فاكر وبفكر. اسمها؟ انا اسماء كاتب ابراهيم. اسمها عشان انا. لا اسمها سماء ابراهيم. سماء ابراهيم I اه. was امم close. امم دي تمشي والله هي جدا. تحسها اخت ام كلثوم كده، شبهها جدا تمشي ام فعلا يعني. كلثوم، فاديها منديل ونضاره وبس ايوه ومايك. ايوه. بس كده. بس كده خلاص. وهي صح. برضو بينت ان هي بتعرف تمثل يعني، فتستحق ان هي دي تاخد حقيقة دي حقيقة تعمل هي كوكب الشرق يعني. ست ما شاء الله يعني، ممثلة كويسة جدا. طيب خلاص طيب اتفقنا في دي برضه، مفيش اتفقنا في اختيارات دي. كتير. سنو وايت. سنو وايت. سنو وايت. انا اقول لك يا سيدي نختار يسرا اللوزي. شكلك بتختار على الهوا كده. يعني لحد ما يسرا اللوزي. يسرا اللوزي جدا طبعا. هي برضه يسرا اللوزي تمشي قوي يعني. نفس الفيتشرز يعني، وبسكوتة في نفسها كده وبيضة وشعرها اسود وتنفع أميرة يعني، أميرة في نفسها، تحس تنفع ملامحها أميرة كده وكل رويال حاجة. كده شوية. وتمشي مع الأقزام السبعة برضو تمام، مفيش مشاكل. بس انت مختار مين؟ أنا اخترت برضو حد مش مشهور قوي، اخترت مريم الخشت. صح جدا. مم. برافو عليك. انت عارف ان هي اصلا بتعمل فويس اوفرز؟ يعني هي بجد اصلا والله. في حاجات كتيرة ديزني اللي هي معمولة بالمصري اصل هي عاملة اصوات فيها. اوكي، لا والله هي ما اعرف هتمشي قوي المعلومة صوت دي. صوت كرتوني يعني، فلا ما تعرفش معلومة. انت عارف ان برضو آه. هي كمان اللي عاملة لقد نفذ رصيدكم. بجد والله. والله. هي اللي كانت عاملاها زمان ايام بنيل، هي قالت كده مع منى الشاذلي. اوكي، انا عامة انا بحبها يعني. هي لسه ما خدتش ادوار بطولة قوي، مفيش غير تمشي. مسلسل يعني ما اتشهرش قوي، مسلسل اللي هو ميوزيكال ده اسمه مجنونة بيك، لسه نازل. بس عملت بقى في حاجات افلام ومسلسلات كتير، دايما بتطلع دور تاني يعني. معرفش انت زيزو، انت مذاكر اكتر مني، ايه اشهر دور لو حد مش عارفها تعرفوا بيها، ايه اشهر دور هي عملته؟ هو انا بالنسبه لي عشان دي اقرب حاجه شايفها، الانسه فرح كانت موجوده في الانسه فرح. كانت اخت اوكي اخت صاحب الاوتيل يعني. كانت عامله مشاكل كتير، يعني اللي شاف انسه فرح هي كانت دور كبير فهي معروفه يعني. ماشي. بس عندنا بعد سنو وايت عندنا فؤاد المهندس. فؤاد المهندس. ده صعب قوي، انا فعلا مش عارف يعني الناس دي مش عارف اطلع لها حد. زيزو بقى، انت قاعد عمال بتخرج عندك ومش بتحضر للحلقات كويس. يا عم بحضر والله، بس مين يعني مين هيعمل فؤاد المهندس يعني؟ بس انا يعني فؤاد المهندس برضو انا مش واحد شاف افلام كتير ليه، فما اعرفش قوي برضو هو ايه طباعه. يا عم ما شفتش عمو فؤاد؟ ما شفتش عمو فؤاد؟ شفت يا عم فؤاد. ما شفتش مسرحية سك على بناتك؟ اكس اخطر راجل في العالم. طيب يا عم يعني الراجل برضو معروف يعني. معروف طبعا. هو حد قال فؤاد المهندس مش معروف؟ انا اللي جاهل مش اكتر. ما تحسسنيش ان انت نغة يعني، ما انت برضو انت كام سنة؟ مش نغة يا عم، بس انا الافلام الابيض واسود ما بحبهاش. انت بتحب تقعد تتفرج على افلام ابيض واسود، انا ما بفضلش يعني ان انا اتفرج على افلام. طب اتفضل، انت بتتفرع عن موضوع الحلقة سيدي طب قول انت الاول مين فؤاد المهندس؟ طيب انا اخترت برضو من موضوع عائلي، اخترت محمد رضوان. محمد رمضان حريقة. ايوه طبعا. ده مكسر الدنيا يعني. بالظبط يعني. انا حسيت ان هو برضو كوميديان زيه، مليان سنة طبعا. محمد رضوان مليان اكتر. بس فؤاد المهندس برضو كان بكرش كده وبس حسيته لو لبسته النضاره اللي هي بتاعت فؤاد المهندس هيبقى في تشابه شويه في بس انا حاسه يعني هو اكبر من فؤاد المهندس شخصيا، هو مش كبير الراجل ده. فؤاد المهندس يعني مثل من هو طفل لحد بقى ما يعني لحد ما كان في مخي ان احنا نجيب حد صغير، بس ماشي. فؤاد المهندس ده كان ابيض ولا اسمر؟ ما هو الابيض والاسود ده انا ما اعرفش هو كان لونه عامل ازاي. اسمر. خلاص. سيد رجب. اوكي ماشي، يمشي سيد رجب. ماشي. رميت اي حاجه. ماشي سيد رجب يمشي. فؤاد المهندس لبسه برضو نفس النضاره بتاعت محمد رضوان دي، ويبقى هو فؤاد المهندس على الاقل هو جسمه. وماله. طيب جيمس بوند بقى ده انا محضره بقى. طب خش يا محضر. احمد عز. خش عليا على طول. لا انا اخترت احمد عز. طب هنعمل ايه؟ طيب انت مختار احمد عز. انا مختار احمد عز. كريم عبد العزيز.
هما الاثنين نفس الحاجه يعني. مفيش غيرهم ها. كيرة والجن، ده يلعب واحد وده يلعب واحد. اه لا ممكن بس هو، احمد السقا زمان. لا هو اصل جيمس بوند برضو يعني واحد كبير في السن وواحد رشيق وواحد طويل برضو مع احترامي يعني، فاهم؟ هو حاسه احمد عز وكريم عبد العزيز الاثنين ينطبق عليهم موضوع السن، موضوع الشياكه، موضوع الطول، موضوع الرشاقه. بس احمد عز ارشق وحركته احسن وجسمه ارفع، فعشان كده انا قلت احمد عز. بس كريم عبد العزيز أوكي. لا، يروح له الجيم شويه يعمل جيمس بوند يعني. طيب عندنا برضو شخصية مهمة جدا، شخصية في ناس كتير جدا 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 بتكرهها، وفي ناس مش قليلة. يعني شخصية برضو مثيرة للجدل، هي شخصية مش كاريزماتيك قوي بس شخصية مهمة في تاريخ مصر يعني. قول. السيد الرئيس المرحوم محمد حسني السيد مبارك. حسني مبارك يعني. مم. طيب تقول انت ولا اقول انا؟ اتفضل. هو انا مختار اختيار غريب قوي يعني، بس انا بقى اتفضل. يعني عندي رؤية ان هو يخس وكده، ومختار محمد فاجئني. ممدوح. لا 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 يا زيزو، انا مش لاعب. ايه ده، مش انت لاعب كمان؟ والله. ما تهزرش والله. يا عم، ده انا والله. قلت ده اغرب اختيار في الدنيا والله، انا قلت انت هتطف عليا. لا ليه يا عم، لا ليه، لا ليه. بجد حسني والله. مبارك كان عنده لغد برضو كده لا والله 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 مختار، والله طب مختار بمناسبة محمد اللغد، ممدوح. طيب ما ينفعش ماجد الكدواني؟ ينفع ماجد الكدواني، ينفع ماجد الكدواني. خلاص يا عم، يبقى يمشي. احنا الاثنين محمد ممدوح وماجد الكدواني. خلاص لا محدش بس مش معقولة يعني، مش معقولة ان في حاجات كده واضحة قوي بالنسبة لنا. طب لا يا والله. منتجين يا مخرجين مصر يعني، شوفوا هو عمالين لا بنديكوا هو انا افكار متأكد ان انا وانت الوحيدين اللي هنبقى شايفين محمد ممدوح حسني مبارك لا يعني. ليه يا عم، لا ليه والله، انا افتح وانا صورتين بقولها جنب بعض. مستغرب اصلا، انا مش عارف ازاي بص انت تعمل كده. انا كنت بفتح صور الناس جنب بعض واقعد اقول ينفع يمشي ما يمشيش، لا يمشي شوية ميك اب يمشي كده، جدا. يمشي ولا ما يمشيش؟ ها يمشي قوي طيب يعني. ماشي خلاص، يبقى حلو، يبقى ماجد الكدواني ولو اعتذر علشان بيعمل موضوع عائلي 9 يبقى يبقى محمد ممدوح. طيب معانا بقى دلوقتي كل محبين جيم اوف ثرونز، معانا جون سنو الباسترد. بص انا هفاجئك، انا بصراحة راجل مش عارف بقى اقول على نفسي ايه، انا راجل فلاح محلي، بقى انت ولا راجل ايه، بس محلي انا راجل محلي. انا بعترف يا جماعة، انا راجل كرويا محلي فعلا. وسينمائيا وكل حاجة. كل حاجة يعني حتى الكاركترز، يعني لو كان في شخصيات، لو كان ينفع مثلا اختار بكار وكده بس ما كناش هنعرف. كنا يعني بكار هو محمد منير مثلا لا بس. بكار، عارف مين بكار بجد؟ ده انا اول مين؟ ما شفته قلت ده اكيد بكار، الواد اللي كان في جزيرة غمام الصغير اللي احمد امين بيعمل يدرسه ده. سمير. ايوه سمير صح. ايوه. اه جون سنو بقى، ولا انت طيب ما مش عارفه؟ انا فتحت صورته عشان اعرف مين جون سنو ده يعني. اساسا. هو طبعا عيب طيب. لان انا بسمع، انا بسمع اسمه كتير بس ما اتفرجتش على جيم اوف اتفضلوا يا ثرونز. جماعه، الاستاذ عامل بودكاست وما شافش جيم اوف ثرونز وعامل لي فيها بيفهم في الافلام والتمثيليات. طيب باي باي يا جماعه، هسيبكم. زيزو هو اللي هيكمل الحلقات اللي جايه. مين طيب؟ انا اخترت عمرو يوسف. عمرو يوسف ماشي، يمشي بس هو بالفيتشرز. انا اخترت اعتقد بالفيتشرز اضخم بس. جسمانيا بس يمشي يعني. يمشي. آه. انا اخترت يوسف الشريف. اوكي. الاثنين ما أوكي. بيعرفوش يمثلوا لا هو جون سنو. عمرو يوسف ويوسف الشريف ولا جون سنو لا ويوسف الشريف؟ يوسف الشريف وجون سنو. لا اوكي. هو عشان جون سنو على طول مبلم كده، وعلى طول عنده فيس سيريس كده، لو انت اتفرجت يعني هو على طول عنده اكسبريشن واحد اللي هو على طول كده في استغراب. انت ظالم، انت الناس دي ده اسلوب تمثيل يعني، حاجات أيوة. لو عرفتوها تبقوا عمد يعني. ما هو نفس الاسلوب عشان كده اخترته، فهو انا بالنسبه لي حسيت ان يوسف الشريف يمشي. وبرده يوسف الشريف فاكر في القيصر كان مطول شعره ازاي وكده، حسيت ان اديله سيف بس وهو هيبقى زي الفل يعني. هو محتاج يعمل شخصيه تاريخيه فعلا، او حاجه من الحاجات الايرا القديمه عامه هو في رمضان السنه دي بيقولوا برده مش هعمل حاجه، بس برافو يعني، انا افضل مش هعمل حاجه احسن ما تعمل حاجه وحشه. لو ما لقيتش حاجه حلوه ما تعملش حاجه. طيب معانا اخر شخصيتين بقى. اخر شخصيه حقيقيه، ست حقيقيه من زمان وراجل كرتون. اديكوا 5 ثواني تخمنوا. دي كانت من اختياري، انا اخترت شادية. هو اختار الست القديمه كالعاده عشان هو بيحب الحقبه دي، وانا اخترت الكرتون عشان انا تافه. فقول بقى الشخصيه الكرتونيه. طيب لا قصدي قول الشخصيه الحقيقيه، انا اسف، قول الشخصيه الحقيقيه. الشخصيه شادية المغنيه او شادية. الممثله او كل حاجه يعني. شادية. ماشي، عايز تقول انت ولا اقول انا؟ براحتك اتفضل قول. انا هقول عشان ما عنديش غيرها بقى. روبي. روبي. روبي شكلها جدا مصري، بتغني، شعرها اسود،
حسيتها تمشي شاديه يعني. تمشي قوي، وخصوصا كمان ان هي بتغني يعني. انا بالظبط. الشخصيه اللي انا اخترتها لا ما بتغنيش يعني. يا بيه في تفكير، في مجهود طالع. يا ولد يا ولد، من الواضح ان انت فوتت كذا شخصيه يعني، بس ماشي ما علينا. انت اختار مين؟ طيب انا اخترت برضو شخصيه مش مشهوره قوي، اخترت ممثله اسمها اسماء جلال. امم اسماء جلال اسماء تمشي جلال يعني. دي اكشلي، انت عارف ان انا كنت حاططها في سنو وايت ونسيت اقولها خالص. بجد يعني والله. وانا بحضر امبارح كده وانا بقرا الاسامي، لما قريت سنو شفت وايت جه في بقى، مخي اسماء جلال، بس النهارده بقى ما تاهت خالص. فصح، شفت تمشي بقى. تمشي شاديه برضه. مش محضر. اه متنوعه طيب برضه اسماء جلال، شاديه تمشي، سنو وايت تمشي. قول انت عملت في ايه يعني؟ لسه لو ان يعني اخر حاجه اسماء انا لسه جلال شايفها كانت في لها الغرفه كانت 207 دي، الحلقه اه اللي طلعت فيها دغدغه الدنيا، الناس بتموت عليها قوي يعني. بالظبط، هي كانت طالعه والبوستات كده بقى بتاعت شخصيه ايه الرجاله لما العظمه دي بيشوفوها. هي كانت طالعه في دور اغراء، هي كانت طالعه شخصيه الرجاله لما بيشوفوها بيفضلوا ماشيين وراها ايوه، كانت عامله مونيكا بيلوتشي اه اه او بالظبط. هايفه في الفيلم، كان حلاوه روح. حلاوه روح آه. طيب، بس اخر يعني شخصيه حسيتها معانا، تمشي يعني. اخر شخصيه معانا بقى، صديق الطفوله بتاعي، اه كابتن ماجد. اتفضل. لا اتفضل انت، والله ما يحصل عيب. انا قلت شخصيه اتقالت قبل كده، كريم محمود عبد العزيز برضو. يمشي كابتن ماجد والله. اه حلو. يعني طب حسيته. تقدر تفكر في حاجه تانية بما انه اتقال ولا؟ احاول بقى افكر يعني. انت ممكن بص انا قعدت اجيب ممثلين مش مشهورين عشان ما نعملش كلاش، بس كل ما اختار حد مشهور نخبط في بعض. انت عاشق للاندر دوجز. اه عاخد دماغك، بيحب هو الشخصيات اللي هي الايه، الدرجه التانية دي، اللي هو محدش لازم شايف. نقدم حاجة جديدة بقى، لازم نبقى مختلفين بقى، مش هنقدم يعني، مش هنقعد تلعب بقى بقى. نحلب بقى نفس الناس اللي بتيجي وكده يعني. انا اقول لك بقى مختار مين في كابتن ماجد، حاجه غريبه جدا. اتفضل. انا مختار تامر حسني. اوبا، ده تامر اختيار حسني غريب جدا. يعني حسيت ان هو الوحيد اللي ممكن يعمل شعره من ورا كده. هو ما فيش حد في مصر يقدر يعمل الحلقه بتاعت كابتن ماجد دي غير تامر حسني. اوكي. حسيت ان تامر حسني يمشي، ورياضي كده، وهو بس من اه التيشيرت مش هتكفي برضو، بس اه هنجيب له حاجه كبيره عليه يعني. طب انا يعني انت اوحيت لي، بما انك قلت حسني اوحيت لي بحد هو مش رياضي خالص وهو تخين برضو شوية، بس حسيته يعني ممكن يعمل الشخصية دي، بس يعملها كوميدي يعني. اكرم حسني. اكرم حسني كابتن، تخيلت شكله وهو في فيلم البدله وهو حكم في الملعب. بالظبط. انا جات في مخي برضو بالظبط. محمد عادل امام عشان عمل كابتن مصر، بس قلت برضو كليشيه قوي يعني. بس العالمي بقى اكرم برضه حسني يوسف يمشي. الشريف. يوسف الشريف عمل العالمي، بس مم. كئيب قوي على كابتن ماجد، يعني كابتن ماجد فرايحي كده. اه صح. لا، عايزين حاجة فرايحي فعلا. يمشي. اه وممكن الشباب على فكره برضو، يعني ممكن حد من الشباب، خالد انور ما مثلا. زي انت بما انك قلت ممكن. احمد او احمد داش يعني. يعني جميل برضه هو كابتن شغال. ماجد ما اعرفش كان سنه عامل ايه برضه، بس هو كان يعني انا قعدت اشوفه بتاع 10 سنين مثلا. كان هو نفس الشخص ما بيكبرش. ياباني. ياباني، الكرتون الياباني صعب أوي، مش عارف ازاي كنا بنتفرج على ياباني الحاجات دي. اصلي، لا يا عم في كرتونات يابانيه جامده يعني. طب طيب ماشي. بما اننا انا عارف ان احنا خلصنا شخصياتنا، بس كنا بنتكلم على بكار. جه في دماغي حد ممكن يبقى لذيذ يعني. مين؟ فاكر تمثيلية الوصية؟ اه كان في طفل كده اسمه كامبا. كامبل اللي كان بيصور ده. ايوه. اه ايوه. فممكن كامبا يطلع في دور كابتن والله ماجد يعني. يمشي كامبا فعلا، بس انت يعني ازاي جه في مخك كامبا ده؟ يمشي جدا والله، صح. اه برافو بس عليك. خليه يحترم نفسه شوية. لما هو سمير ده كان كيوت كده وصغير وجميل، هو لكن جميل، كامبا ده بحب اللي سمير. هو بكر بعد ما الدنيا داست على وشه بقى شويه. بالظبط، لما بعد كبر ما لما بقى رشيده ماتت. مراهق بقى. بعد ما رشيده ايوه. ماتت واكتئب. واتجه للمخدرات. اه ماشي طيب خلاص، احنا خلصنا كل الشخصيات اللي كانت معانا كده، يعني حلقه قمه الهلس وقمه الهري. بس حلقة دسمة جدا. انا الحلقة دسمه دي جدا يعني. بوجهها كل منتجين مصر ومخرجين مصر، بقول ايه اهو، ادينا لكم 20 فكرة فيلم او مسلسل. صح. يلا بقى افتكرونا عيشوا. بحاجة. اه. افتكرونا طيب بحاجة والافكار حلوة اهي وكتيرة، وفي شخصيات تانية كتير، تمام، والناس بقى حلو برضو قوي. تقول هي شايفة ايه يعني. ابعتوا لنا قولوا لنا انتوا شايفين اختياراتنا دي عامله ازاي، وقولوا لنا اختياراتكم انتوا كمان. وبس، يا رب تبقى الحلقه عجبتكم وتبقوا وصلتوا لهنا، واستنونا ان شاء الله في حلقه جديده. يلا تصبحوا على خير.
يا رب تكونوا استمتعتوا بالحلقة دي من بودكاست هري بس تقديم زيزو ومحمد العبد، براندنج اند ديزاينز مريم العبد، ميوزك برودكشن حمزة شركس، سوشيال ميديا دينا ضياء. تقدروا تسمعونا على انغامي، سبوتيفاي، يوتيوب وبوديو وابل بودكاست. شكرا جدا لكل اللي بيسمعونا، استنونا في هرية جديدة في الحلقة اللي جاية.